قبل النطق بما انتهت إليه المداولة، تود المحكمة أن توجه كلمة للمتهم. قال الله تعالى في سورة الإسراء بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. يا طه، كنت طالبا بكلية الدراسات الإسلامية بالأزهر الشريف، وتعلمت فيها كيف يكون البر بأمك، لكنك اقترفت شيئا إذا جرم عظيم اهتزت له السماوات السبع والأراضين، فقتلت نفسا بغير حق، ألا وهي أمك الحافظة لكتاب الله، المحفظة للقرآن، البالغة من العمر 55 عاما. قتلت من حملتك في بطنها وهنا على وهن، فحملتها أنت بعد أن قتلتها إلى حفرة وأسدلت عليها الثرى لإخفاء معالم جرمك. أرضعتك من ثديها متمنية لك الحياة لكي يشتد عودك وتكون سندا لها عند هرمها، فكان جزاؤها منك الغدر والخيانة، فاستدركتها لبضروم المسكن وأطبقت بكلتا يديك على عنقها قرابة 10 دقائق قاصدا إزهاق روحها، ولم ترحم توسلاتها إليك وهي تتصايح بصوت خفي: سيبني يا طه وأنا هعمل لك اللي انت عايزه. فصار قلبك كالحجارة أو أشد قسوة. أطعمتك بيدها وأنت طفل صغير وعلمتك الحب، فلما اشتد عودك وصرت شابا يافعا تمنيت أنت لها الموت، فقابلت برها وخوفها عليك ونصحها لك في اختيار شريكة حياتك الزوجية بكل جحود ونكران. فوسوس لك شيطانك أن الخلاص من فاطمة أمك بإزهاق روحها هو الطريق الوحيد لزواجك بفتاة من فتيات الليل، والتي انغمست معها في الرذيلة فلبيت النداء، بل كنت أشد من شيطانك حيلة ودهاء. فبعد قتلك لوالدتك أرسلت من هاتفها عدة رسائل لأشقائك البنين والبنات، وكأنها هي المرسلة منبئا إياهم بأنها ستمكث بعضا من الوقت لدى شقيقتها فلا تبحثوا عني، ثم أخفيت ذلك الجوال بشقة أحد أصدقائك لضرء التهمة عنك، ظنا منك أن عدالة الأرض قد تغيب، متناسيا أن عدالة السماء لا تغيب، وأن الله مطلع على ما تخفيه الأنفس في الصدور. فانكشف سترك وحان وقت القصاص العادل منك دون رأفة أو رحمة من المحكمة، فلم ترحم أنت من كانت بطنها لك وعاء وثديها لك سقاء وحجرها لك فرشا وغطاء، فلا تسأل المحكمة الرأفة، فلست أهلا لها حتى تكون عبرة لكل من تسول له نفسه قتل أمه أو أبيه. لذلك وبعد مطالعة الأوراق وسماع مرافعة النيابة العامة ودفاع المتهم واستطلاع رأي فضيلة مفتي والمداولة، حكمت المحكمة حضوريا وبإجماع آراء أعضائها بمعاقبة طه سيد حسن سيد معاذ المليجي بالإعدام شنقا عما أسند إليه، وألزمته بالمصاريف الجنائية.